لو انت ساكن في ايجار قديم يبقى الفيديو ده ليك، لان هقولك ازاي تقدم على طلب السكن البديل. فركز معايا عشان نمشي مع بعض خطوة بخطوة. فلو ما اشتركتش في القناة اشترك في القناة وفعل زر الجرس، واذا كنت مشترك في القناة لايك وشير عشان غيرك يستفيد. ويلا بينا على الشرح. اول حاجة هتخش على مصر الرقمية. بعد ما تفتح حسابك لو انت ما عندكش حساب، هسيب لك لينك ازاي تعمل حساب على مصر الرقمية في صندوق الوصف. بعد ما بتعمل الحساب وتفتح الاكونت بتاعك، بتخش على تصفح الخدمات. بعد كده من الجنب هتلاقي السكن البديل، هتدوس عليها. بعد كده هتلاقي استمارة التقديم، هتدوس عليها. بعد كده بتنزل تحت لغاية ما تلاقي على وافق على الشروط والأحكام، هتدوس عليها. وبعد كده تدوس بدء الخدمة. هيفتح لك بقى اللي انت تختار بقى المستأجر الأصلي، ولا زوج المستأجر الأصلي، ولا مدد إليه عقد الإيجار. فأنت بتختار تشوف انت يعني أنهي حاجة من دول وتختارها. لو انت اخترت مدد إليه لعقد الإيجار، هتدوس صلة القرابة. هتختار صلة القرابة: زوجة، ابن، أخت، ابن أو بنت أخ، جدة أو جدة، ابن، بنت. هتبدأ تختار اللي هي إيه الصفة بتاعتك. بعد كده بتكتب الرقم القومي للمستأجر الأصلي اللي هو صاحب عقد الإيجار. هتبدأ تكتب الرقم القومي بتاعه. بعد كده بتكتب الاسم الأول للمستأجر الأصلي، يعني تكتب اسمه الأولاني. بعد كده بتدوس كلمة بحث، هيبدأ يجيب لك الاسم الرباعي للمستأجر الأصلي. بعد كده بتنزل تحت: هل تم توثيق أوضاعك مع المالك؟ يعني هل أنت اتفقت مع المالك إن أنت مثلا هتسيب الشقة مقابل فلوس. هتبدأ اللي أنت تعمل عقد إيجار تاني. لو ما اتفقتش مع المالك بتدوس لأ. بيقول لك: هل سبق وأن تركت الوحدة لمدة تزيد عن العام؟ لو أنت سبتها فترة يعني هتدوس بمدة تزيد عن العام، هتدوس نعم. لو ما سبتهاش وقاعد فيها هتدوس لا. بعد كده بيقول لك: هل تمتلك أنت أو الزوج أو الزوجة المقيمة أو الأبناء القُصّر وحدة أخرى يمكن استخدامها في نفس ذات الغرض للوحدة؟ فلو أنتوا عندكم مثلا حد عنده حاجة باسمه، سواء أنت أو الزوج أو الزوجة أو الابن أو أي حد من الأبناء، بتدوس نعم. مفيش ما سكن يعني حاجة بديلة، وحدة بديلة باسم حد، هتدوس لا. بعد كده بتدوس التالي. بعد كده بيجيب لك الاسم بقى، تراجع الاسم والرقم القومي والمحافظة ورقم التليفون، كله تمام. هتدوس التالي. بعد كده بتدخل المؤهل الدراسي، هتبدأ تدخل المؤهل الدراسي. بعد كده تاريخ الحصول عليه، هتدخل التاريخ الحصول على المؤهل دون. بعد كده تحت بيجيب لك الاسم والرقم القومي والرقم التأميني، تمام. بعد كده بتختار الحالة الوظيفية: لا يعمل، يعمل بالخارج على المعاش، عمالة مؤقتة يومية، عمالة مؤقتة موسمية. فبتختار بقى تشوف الحالة الوظيفية وتختارها. بعد كده بيجيب لك بقى اللي هو رقم التأمين. لو انت دوست يعمل بيجيب لك رقم التأمين وانت شغال في قطاع عام ولا خاص. بعد كده بيجيب لك جهة العمل، هتبدأ تدخل جهة العمل. حضرتك شغال تبع ايه؟ يعني لو شغال في شركة تبدأ تكتب اسم الشركة، شغال في مكان معين تبدأ تكتب المكان دون. تكتب اسم الجهة اللي انت شغال فيها. بعد كده بيقولك عنوان العمل شغال فين، هتبدأ تدخل العنوان اللي انت ايه الشركة تابعة ليه أو المكان اللي انت شغال فيه تابع ليه، تدخل العنوان. بعد كده بيقولك إجمالي الدخل الشهري، هتبدأ تدخل الدخل الشهري. بعد كده بتضربه في 12 وتدخله يعني الدخل السنوي، وتدوس التالي. بعد كده بيجيب لك كود السداد الإلكتروني المطلوب على إيصال الكهرباء. تبدأ تجيب إيصال الكهرباء من عند حضرتك وتشوف الكود السداد الإلكتروني. بعد كده بتدخل كود السداد الإلكتروني. وبعد كده شركة الكهرباء تبع لإيه الإسكندرية، الجيزة، شمال القاهرة، جنوب القاهرة. هتشوف حضرتك شركة الكهرباء بتاعت حضرتك تبع لإيه، بتدخلها. بعد كده بتدوس بحث. لو جاب لك العنوان تمام، ما جابلكش العنوان هتبدأ تدخله يدوي. هتدخل العنوان اللي هو المحافظة تبع اسم ايه، شارع ايه. اي حاجة معمولة جنبها نجمة حمراء دي اساسي. اللي مش معمول جنبه نجمة حمراء ممكن ما تكتبوش عادي. بعد ما بتدخل اللي هو البيانات دي كلها، هتدوس على كلمة تأكيد. بيجيب لك مساحة الوحدة بالمتر، هتشوف بقى مساحة شقة حضرتك قد ايه، وتبدأ اللي انت تدخل المساحة.
تاريخ بداية الإيجار، حضرتك العقد الإيجار كان بدايته إمتى، هتدخّل تاريخ العقد. بعد كده تاريخ نهاية العقد لو هو ليه تاريخ النهاية ماشي، لو مالوش تاريخ نهاية هتدوس لا يوجد تاريخ نهاية لمدة الإيجار، هتعلّم عليها صح. بعد كده هتنزل تحت قيمة الإيجار الشهري الحالي، بتدفع كام في الشهر، تاريخ بداية الإشغال، بدأت تقعد إمتى في الشقة في المكان، اسم المالك الحالي، اسم صاحب الشقة. بعد كده كود المَيّة لو في هتدخّله، لو ما فيش خلاص ما تدخّلش حاجة، ونفس الحكاية لعداد الغاز، ونفس الحكاية التليفون الأرضي. بعد كده نوع الوحدة بتختارها اللي هي إيه، بيقول لك إن هي سكني والّا غير سكني، اللي هي محل والّا شقة. لو شقة بتختار سكني، لو محل مثلًا أو مكان تاني تجاري تبدأ تختار غير سكني. بعد كده بتدوس تأكيد. الحالة الاجتماعية لو أنت أرمل، أعزب، متزوج، مطلق، بتختار الحالة الاجتماعية، متزوج بتختار متزوج. بعد كده هل يوجد زوج أو زوجة أو زوجات مقيمة، هتدوس نعم. بعد كده بيقول لك دخّل إيه، اللي هو البيانات بتاعة الزوجة، هتبدأ تكتب إيه، الرقم القومي وتكتب الاسم الأول، يعني الاسم الأول بس. بعد كده بتدوس بحث، هو بيجيب لك الاسم الرباعي أوتوماتيك. جاب لك الاسم الرباعي، هتختار النوع، بعد كده رقم الموبايل الخاص بيه، بعد كده المؤهل الدراسي، بعد كده الحالة الوظيفية إذا كان يعمل أو لا يعمل. بيجيب لك رقم التأمين لوحده ونوع العمل وكل حاجة. المسمى الوظيفي تكتب اللي هي مثلًا شغّالة مهندسة، مدرسة، دكتورة، يعني تشوف المسمى الوظيفي وتكتبه. بعد كده جهة العمل شغّالة تبع شركة إيه أو مكان إيه أو مدرسة إيه أو كده. عنوان العمل تكتب عنوان العمل. بعد كده إجمالي الدخل الشهري هتبدأ تدخّل اللي هو بتقبض كام في الشهر. بعد كده الإجمالي الدخل السنوي هتضرب الكلام ده في 12 وتدخّله. بعد كده بتدوس إضافة. بعد كده بتدوس تأكيد. بعد كده بيقول لك هل يوجد أبناء مقيمين؟ لو نعم بتدوس نعم وتبدأ تدخّل إيه، تعمل إضافة ابن، أو لو خرج لوحده وأنت بتسجل إن أنت تخش تاني. تمام. وتدوس على التوجه إلى حسابي في الصفحة الرئيسية، التوجه إلى حسابي. بعد كده بتخش على طلباتي، بعد كده بتلاقي الطلب بتاعك اللي هو إيه اللي أنت عملته، هتدوس عليه. الطلب تحت التقديم تدوس عليه، وبعد كده متابعة الطلب، هترجع تاني لنفس الخطوة اللي أنت وقفت عليها، تدخّل إيه الاسم الأول والرقم القومي وتدوس بحث. هيجيب لك الاسم الرباعي، يقول لك المؤهل للدراسة، هتدوس المؤهل الدراسي. بعد كده بتبدأ تضيف الأولاد كلّهم لو في أولاد تاني. بعد ما ضِفت الأولاد هتدوس إيه تأكيد. يقول لك هل يقيم معاك أحد بخلاف الزوجة أو الزوجة، لو في بتعلّم صح وتبدأ تضيف، ما فيش بتسيبها وتدوس هل لديك أحد من أفراد الأسرة أو مقيمين من ذوي الهمم، لو في بتدوس صح وتضيف، ما فيش ما تدوسش حاجة وبتدوس إيه تأكيد. إضافة منشأة جديدة، ده بقى لو بيقول لك إيه شركات الأسرة، لو أنت مثلًا في شركة، في محل، في أي حاجة مثلًا تجارية تبدأ تضيفها. بعد كده بتنزل تحت شوية، تتعلم عند علامة صح اللي هي جنب 3، بتدوس على قمة بالتحقق من رقم التليفون المحمول. بعد كده بيجيب لك رقم الموبايل اللي أنت سجلت بيه في مصر الرقمية، بيبعت لك عليه كود، تبدأ تجيب الكود ده وتدخله. بعد كده بتدوس التالي، بيقول لك تم تلقي طلبك إيه بنجاح، وبكده تكون قدمت الطلب. فلو عندك أي سؤال تقدر تسيبهولي تحت الفيديو وإن شاء الله أجاوب حضرتك عليه. ولو حضرتك وصلت معايا لغاية هنا اشترك في القناة وفعل زر الجرس، وإذا كنت مشترك في القناة لايك وشير عشان غيرك يستفيد. انتظروا الفيديوهات الجاية لأي تحديث هيحصل إن شاء الله هنطلع في فيديو ونشرحه.